Salam, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله la dernière vidéo اللي غنحطو في le marketing fondamental. Donc, ce sont des examens communiqués par mes stagiaires, الله يحفظهم. Donc, حطوا لي هاد les EFM. Donc, قلت غادي نخدموا معاكم aussi. بالنسبة لهاد الأول غتلقاو الكوريجي ديما تحت منه. دونك حاولوا تخدموه راسكم عاد انسويت رجعوا للكوريجي. باغ كونطخ هنا راه حطيتها غير باش تتبعوا معايا. اوسي راه غنخلي لكم دونك بلاتي غادي نجبد لو دوكيومون. دونك غادي نخلي لكم اوسي ايماج ديال سميتو ديال ليكزامان باش اللي ما كيبانش ليه مزيان. دونك انا راه حطيته هنايا في وورد غير باش تجيني سهله اوسي باش تتبعوا معايا. Donc, texte هو هذا. Donc, عاطينكم un petit texte avec des petites questions aussi نسميهم. Alors, expliquez les termes suivants اللي هما notoriété, marque, publicité. Donc, غتمشيو لهنايا الكوريجي غتلقاوني حطيت لكم les définitions. وتا هادو راه كاينين ديجا في الكور. Donc, notoriété هي niveau de connaissance d'un individu à une entreprise ou là qu'un individu a d'une entreprise, pardon. Ou là d'une marque ou là d'un produit, réputation sur le marché, entre parenthèses. La بغيتو تلخصوها كاع غير في هادي راه possible. Marque, il y a un nom, là, un ensemble de signes distinctifs qui ont du pouvoir sur le marché. Donc, il y a la perception qu'ont les clients sur un produit, etc. ou là sur une entreprise. La publicité, هما les actions destinées à promouvoir ou les يديروا لنا الإشهار ou les يعرفوا بأن produit ou un service ou une marque, etc. مثلا la télé, presse, radio, affichage, internet et cinéma, etc. Donc هذه هي la publicité. نمشيو دابا للسؤال الثاني. Qu'est-ce qu'une gamme de produits justifiée par l'exemple de Aïcha? Donc هنا راه كيهضروا لينا على عيشة و les produits ديالها و la notoriété اللي خداتها durant toutes ces années à travers هذاك لو ديسان ديال ولا داك الوجه ديال العيشه اللي كان ديجا مصايبينو لي كرياتور ديال استيريكس اللي كتعرفوا لو فيلم استيريكس اي اوبيليكس. دونك راه لو ميم ستوديو هما اللي صايبوا ليهم هذيك زعما ديك لا بوبي عيشه اللي بقات ديما كتبان في الاشهارات في اوسي في لي بو ديالهم ديال لا كونفيتور ايتترا. دونك دابا هنا خاصكم تشرحوا شنو هي اون غام دو برودوي او ميم طون تهضروا على عيشه كاكزامبل. Alors, donc une gamme de produits est généralement définie comme un ensemble de produits de même catégorie ou là répondant au même type de besoins proposés par une même marque ou là un fabricant. Donc une gamme يقدروا يكونوا des produits similaires ou là des produits un peu différents ولكن اللي كيجاوبوا ديما على نفس le besoin. دابا لا غام عيشه عطيتكم هنا غير امثله بحال لي كونسونطري دو طوماط لي كونفيتور ويل دوليف اوليف اون كونسيرف ايتترا. دونك هذا هو ليكزامبل اللي نقدروا نعطيو على عيشه بيسك هنايا ما عطيناش اسي دو ديتاي. Alors, quels sont les moyens de communication de LCM? LCM هي هاد l'entreprise اللي دايرين لكم تيتر صغيور هنايا. دونك شنو هي les moyens de communication اللي كتستعملهم هاد LCM؟ هي راه حاطينها لكم هنا في الاول ديال لو تكست. عيشة a été le premier annonceur national à la télé et à la radio et a mis en place le premier site internet privé marocain. Souligne avec beaucoup de fierté le management de l'entreprise et d'ajouter dans les années 70 seules les grandes marques internationales notamment Tid, Omo et Coca faisaient leur publicité sur le petit écran qui venait de faire son entrée dans les foyers marocains. Donc, اشنا هما les types de communication اللي كتستعملهم l'entreprise ou les types de médias كتستعمل la télé, la radio, les sites internet donc اللي كدير فيهم الاشهار ديال ces produits etc. Voilà donc غتلقاوني كتبتها لكم aussi هنايا. Alors, question 4 d'abord. Expliquez la raison du choix de ces moyens de communication. Tout simplement, l'entreprise voulait créer une image de marque, voulait aussi se classer comme une entreprise qui vend des produits de qualité. D'ailleurs, هادشي علاش هنا كنهضروا عليها كاساس راه حتى هي بدات كدير لا بوبليسيتي بحال لي غوند مارك انترناسيونال بحال تيدو اومو كوكا-كولا etc. Et évidemment, c'était le meilleur moyen pour pénétrer le petit écran في les foyers marocains. يعني تدخل لعند العائلات المغربيه حتى لديورهم à travers le fait انها كتبان في التلفازه. يعني كنهضر على توجور على عيشه. Alors donc afin d'atteindre le maximum de foyers marocains, positionnement d'une marque parmi les autres marques internationales, politique avant-gardiste راه كاتبين لكم هنايا. Ça veut dire سبقات الاحداث ها هي. En effet, la notoriété actuelle de Aïcha est le résultat d'une politique de marketing réellement avant-gardiste. Avant-gardiste, ça veut dire qu'être anticipé قبل من les autres marques
فكروا في هذا الشيء. هي ديجا كانت من الناس اللي سباقين ولا من لي زونتربريز اللي سباقين اللي حطات اون بوبليسيتي امبورطونت في لا تيلي. Alors d'abord la question 5. Quels sont les autres moyens de communication que vous connaissez؟ هنا غتهضروا على les autres communications مثلا hors média، تهضروا على الميسينا، على سبونسورين، على لي ريلاسيون بوبليك اتسيتيرا. المهم تهضروا على كاع داكشي اللي ما هضرتوش عليه هنايا، راديو تيلي انترنت اتسيتيرا. فوالا دونك هذه بالنسبه لو اف ام الاول في لا بارتي الاولى. الوغ دابا نمشيو لهنايا. دونك هنا عاطينكم تحسبوا le prix psychologique. Donc, une enquête réalisée auprès de 500 clients potentiels a permis de recueillir les informations suivantes regroupées dans le tableau ci-dessous. Déterminer le prix psychologique ou la d'acceptabilité. Donc, ديما كيعطيوكم بحال هكا le prix كيعطيوكم réponse prix excessif ou prix élevé. Donc ملي درنا هاد لو كيسيونير لقينا ان الناس اللي جاوبونا ان لو بري جاهم غالي هما هاد الناس هادو. دونك بالنسبه ل 10 دراهم حتى حد ما قال لنا غالي، 15 حتى حد، 20 حتى حد. 7 الناس اللي جاتهم 25 درهم غاليه، 43 اللي جاتهم 30 درهم غاليه، وحنا غاديين نفس الطريقه. هنا لي ريبونس كاليتي انسوفيزونت. دونك كاينين هنا عاوتاني الناس اللي جاهم ان بالنسبه لشي اثمنه لا كاليتي ناقصه. دونك بحال دابا كاين اللي كتجيهم 10 دراهم، 210 ديال الناس اللي جاتهم 10 دراهم لا كاليتي ناقصه. 115 واحد اللي جاتهم 15 درهم ناقصه لا كاليتي. 80 ديال الاشخاص عاوتاني جاتهم 20 درهم كاليتي ناقصه. وحنا غاديين هنا 45 حتى حد ما جاتو لا كاليتي انسوفيزونت، يعني بيان سور جاهم الثمن راه اسي الفي، دونك اوتوماتيكمون كيسينيفي ان لا كاليتي راه مزيانه. اوكي دابا غادي نمشيو باش غادي نحسبوا هذا الشيء. باش كنحسبوا هذا الشيء كنحطوا بعدا في الطابلو هاد لو نيفو دو بري اللي عندنا هنايا، كنتبعوه ريبونس بري اكسيسيف ولا بري الفي. دونك كتحطوا هاد لا كولون كما هي، من موراها كديروا بورسونتاج سامبل. صافي غنحسبوا البورسونتاج ديال هاد الناس هادو اللي جاوبوا ان لو بري جاهم الفي. من بعد عقلوا عليها ديما البري الفي كنديروا من موراه بورسونتاج سامبل، وكنديروا من موراه اوسي بورسونتاج كوميلي كرواسون، يعني غنبداو كنزيدوا في البورسونتاج حتى نوصلوا ايفيدامون 100%. هنا عاوتاني كنحطوا هاد لاكاز من بعد ديال ريبونس كاليتي انسوفيزونت، من موراها كنديروا بحال الاولى بورسونتاج سامبل، ومن موراها بيسكو كنهضروا على لا كاليتي انسوفيزونت غنديروا بورسونتاج كومولي ديكرواسون، يعني غنبقاو غاديين وكنهبطوا حتى كنوصلوا لصفر. Alors, ومن بعد bien sûr كتكون عندنا la dernière case اللي هي le pourcentage des acheteurs potentiels واللي كنحسبوها à travers هادشي اللي غنوريكم دابا. Alors نمشيو لهاد الطابلو هنايا. دونك نيفو دو بري هو اللي قلت لكم هو حطيناه. لو بري الفي اللي عندنا هنايا هو هذا اللي حطينا. من بعد درنا البورسونتاج سامبل. كيفاش كيتحسب هاد البورسونتاج سامبل؟ دونك هنا 0 على 500 فوا 100 تبقى 0 عاوتاني. دابا هنا 7 غناخدو 7 غنقسموه على 500. هاد 500 شنو هي الطوطال كامل ديال هاد الناس هادو. ديجا راه عطينا لكم هنايا هي 500 كليون اللي درنا لهم هاد الكيسيونير. دونك ولكن ديما عاودوا حسبوها باش تاكدوا. الوغ 7 دونك قسمناها على 500 وضربنا في 100 عطاتنا 1.4% ديال الناس. 43 على 500 فوا 8.6%. 95 على 500 في 100 19%. 140 على 500 في 100 28%. وحنا غاديين ملي تساليو حسبوا واش خرجت لكم 100% غير باش تاكدوا واش ما غلطتوش في شي حاجه. من بعد كنمشيو كنديروا البورسونتاج كومولي كرواسون. دونك غنديروا 0% هادي ما كتغيرش. 0 بلس 0 هي 0. 0 بلس 0 دونك كتبقاو غاديين بحال هكا. دونك 0 بلس 0 اللي هنا، حيت هاد 0 اللي هنا راه هي هادي اللي حطينا هنا، هاد الاولى راه هي اللي حطينا هنا. دونك 0 غنزيدها على هاد 0 الثانيه غتعطينا 0. 0 عاوتاني على هاد 0 اللي هنا غتعطينا 0. 0 بلس 1.4 غنحطوها هنا هي 1.4. 1.4 بلس 8.6 غتعطينا 10%. 10% بلس 19 هي 29. 29 بلس 28 هي 57. 57 بلس 43 هي 100. احنا سالينا. دونك ديما هنا خاص تخرج لكم 100 في لاكاز الاخرى ديال اخر بري. دابا نمشيو لا كاليتي انسوفيزونت هي هادي عاوتاني اللي هزينا. دونك 210 115 ايتترا جمعناهم غتعطيكم 500، حيت لان لي شانتيون ايتودي لا بالنسبه لو بري لا بالنسبه لا كاليتي راه 500 بيرسون اللي سولنا.
دونك غنديرو عاوتاني 210 مقسومه على 500 فوا 100 هي 42%. 115 على 500 فوا 100 هي 23%. دونك بالنسبه لهادو 42% من لي شونتيون اللي سولناه جاتهم لا كاليتي انسوفيزونت. 23% بالنسبه لهاد لو بري ديال 15% جاهم لا كاليتي انسوفيزونت. وحنا غاديين بنفس الطريقه. دونك كيما ديما ملي تساليو جمعوا شوفوا واش خرجت لكم 100%. كنمشيو عاوتاني لاكاز الاخرى كنديرو البورسونتاج كومولي ديكرواسون. دونك غناخدو عاوتاني هاد البورسونتاج غير دابا باش كنديرو الديكرواسون كنبداو ب 100. دونك 100 ناقص 42 غتعطينا 58. 58 ديما اللي اون فاس معاها ناقص 23 غتعطينا 35. 35 ناقص 16 هي 19. 19 ناقص 10 هي 9. 9 ناقص 5 هي 4. 4 ناقص 3 هي 1. 1 ناقص 1 هي 0. فوالا دونك هنا سالينا. دونك الكومولي كرواسون كيبدا بالعدد اللي عندكم هنايا وكيسالي ب 100. كومولي ديكرواسون كيبدا ب 100 كنبقاو غاديين وكنقصوا في لي بورسونتاج خصو يخرج لينا هنايا 0. دونك دابا نمشيو كيفاش كنحسبوا شحال ديال الناس اللي يقدروا يشريو بواحد الثمن. بورسونتاج دي زاشتور بوتونسييل كنديروا 100 داكور يعني 100% يعني لونسومبل ديال ليشانتيون ناقص ا زائد ب. شنو هي ا؟ هي هادي pourcentage cumulé croissant. البي هي البورسونتاج كومولي ديكرواسون. دونك كنديرو 100 ناقص المجموع ديال هاد ا و بي. الوغ غنديرو نطبقوه هنايا. دونك غنديرو 100 ناقص 0 زائد 100 هي 0. 100 ناقص 100 راه هي 0. 0 عاوتاني زائد 58 ياك غتعطينا 58. دونك غنديرو 100 ناقص 58 غتعطينا 42%. نمشيو لهنا عاوتاني 0 زائد 35 دونك غتعطينا 35. 100 ناقص 35 هي 65. عاوتاني 19 زائد 1.4 داكشي اللي خرج لينا غنقصوه من 100 غتعطينا 79.6. دونك عاوتاني 100 ناقص نجمعو 10 زائد 9 تعطينا 81 وحنا غاديين. دونك ملي كنحسبوا زعما هادشي كامل ما كنجمعوش طوطال كنحسبوا هادشي كامل اش كنديروا في الاخر كنشوفوا شكون هو اكبر عدد ولا اكبر بورسونتاج عندنا هنا. بحال دابا هنا عندنا هي 81. اش كنقصدوا بهذا؟ علاش كناخذوا اللي كبر؟ لان هنا كنبغيو نشوفوا شكون هو اكبر عدد ديال الناس اللي جاهم لو بري ديال لا فونت ديال هذا لو برودوي كونفونابل. دونك 81% اللي جاهم هاد 30 درهم بري كونفونابل ما غاليش و ان ميم طون لا كاليتي مزيانه. دونك 81%. بحال دابا هاد 0% حتى حد ما قبل على هاد الثمن ديال 10 دراهم. هنا عاوتاني 45 بيان سور هادي غتجيهم غاليه و اوسي غتجيهم زعما لا كاليتي نو جيستيفي با هذاك لو بري. دونك 81% ديال الناس اللي اكسبتاو انهم يشريو ب 30 درهم. دونك هي هذه اللي درت لكم هنا. نتوما راه ديروها في نفس لو طابلو انا غير باش كنشرح لكم بلا ما تشوفوا الكوريجي. دونك هذا هو اللي غتسطروا عليه وهذا هو لو بري بسيكولوجيك هو هاد 30 درهم. فوالا انا نكتبها لكم هنا. le prix psychologique est égal à 30 dirhams. Voilà. كنبيعو 115. دابا لهاد ليكزارسيس الثاني اللي عندكم ديال l'élasticité de la demande et de l'offre. Donc هنايا le marché de la console, voir l'évolution d'une nouvelle console de jeux vidéo lancée grand renfort de la publicité, les évolutions de la demande des consommateurs et de l'offre du fabricant. Donc on a عطينكم هاد الطابلو كانت واحد l'ancienne console الثمن ديالها l'offre et la demande يعني en termes de quantité offerte وهنايا la demande en termes de quantité bien sûr اللي كيطلبوها ça veut dire vendu. Nouvelle console, le produit جديد, variation relative, élasticité prix. Donc en quoi l'élasticité de la demande de console vous semble-t-elle bizarre? Comment l'expliquez-vous? فوالا دونك هنا نعطيكم بعدا قبل ما نمشيو نصحوا هذا ليكزارسيس واحد ليكزامبل. هنايا كنت قلت لكم انني غنشرح لكم بارابور كيفاش كيتحسب هذيك ليلاستيسيتي دو لا دوموند. دونك هنا عطينا ان لو بري ديال لي شوسور فيرت باس دو 80 درهم ا 84 درهم. المهم هنا ما كانش فرق كبير ولكن غير باش نعطيكم ان اكزامبل.
Donc, من 80 dirhams دازت ل 84 dirhams. Son volume de vente est passé de 125 paires vendues en un mois à 115 paires vendues le mois suivant. L'élasticité prix de la demande est de دونك هنا كيفاش كنحسبوا الا عقلتوا قلت لكم كنديروا لا دوموند الثانيه ناقص لا دوموند الاولى على لا دوموند الاولى. لا دوموند الثانيه شنو هي كنا كنبيعوا 125 دابا كنبيعوا 115 دونك 115 هي لا دوموند الثانيه. دونك 115 ناقص 125 لا دوموند الاولى مقسوم على لا دوموند الاولى اللي هي 125 توجور. هادشي كامل غنقسموه على لو بري الثاني اللي ولينا كنبيعوا ب 84 درهم ناقص لو بري الاول اللي هو 80 درهم مقسوم على لو بري الاول اللي هو 80 درهم غتعطينا ناقص 1.6. ça veut dire quoi? ça veut dire que كانت عندنا ريغريسيون في لا دوموند. ça veut dire نقصات لا دوموند علاش لان لو بري تزاد. دونك هاد ناقص 1.6 l'interprétation ديالها هي دي اللي درت لكم من تحت. le degré d'élasticité de prix dépend alors de la valeur par rapport à 1. donc si l'élasticité est comprise ما بين ناقص 1 و 0 le bien a un prix peu élastique. ça veut dire ما كيتاثرش بزاف la demande زعما le changement de prix. donc la demande كتبقى تقريبا هي. alors si l'élasticité est de 1 et de moins 1 le bien a un prix élastique. la réaction de la demande est proportionnelle à la variation du prix. هي اللي عندنا هنايا. donc اكثر من ناقص 1 donc عندنا ناقص 1.6 ça veut dire que la demande تاثرات ملي تزاد le prix. alors si l'élasticité est inférieure à moins 1 le bien a un prix très élastique. la demande surréagit par rapport à la variation du prix. voilà. donc نمشيو دابا لهاد l'exercice اللي عندكم هنايا هو اللي غادي نصحوه هنايا. دونك بالنسبه للسؤال الاول دونك درنا في لا فارياسيون ريلاتيف تقدروا تحسبوها كما درنا قبيله هنايا الفوق ديروا لا دوموند الثانيه ناقص لا دوموند الاولى على لا دوموند الاولى. انا هنا درت لكم غير باش نوريكم لا ديفيرونس. دونك دابا كنا في الاول كنبيعوا ب 1000 دابا ولينا كنبيعوا 100 300 صافي تزادت اون فارياسيون ديال 300 درهم. هنا عاوتاني كنا كنخرجوا يتباع 100 ولا لا كونتيتي اللي كنبروبوزيو هي 100 ولينا دابا كنخرجوا 120 دونك تزادت لا كونتيتي اوفرت ب 20. لا دوموند عاوتاني كنا كنبيعوا 90 ولينا كنبيعوا دابا 120 دونك تزادت لينا ب 30. الا بغينا نحسبوا دابا لي فارياسيون بجوج نحسبوا ليلاستيسيتي بري واش كتغير ولا لا. دونك غنديروا هنايا بالنسبه لهاد لوفر غادي نديروا 20 مقسومه على 100 دونك لا دوموند الاولى وغنقسموها على 300 مقسومه على 1000 دونك غتعطينا 0.67. دونك كما درنا في لا فورمول الاولى. وهنا غنديروا عاوتاني 30 مقسومه على 90 ومقسوم هادشي كامل على 300 مقسوم على 1000 دونك غتعطينا 1.1. اشنو معنيت هادشي؟ ان ميم سي لوغمونطاسيون ديال لو بري كاينه اوسي لا دوموند كتزاد اي اوسي لوفر حتى هي كتزاد. ان لوفر كتزاد بيسكو لو بري كيتزاد سي اوتوماتيك ولكن لا دوموند كتزاد ميم سي لو بري كيتزاد. هذه اللي ماشي ديما. دونك نورمالمون شي مرات ملي كيتزاد لو بري سورتو بالنسبه لهاد الشيء ديال لي جو ايتترا ماشي شي حاجه اللي اسونسييل دونك حتى هي عندنا فيها اون اوغمونطاسيون. داكور. دونك فوالا هنا عندنا ان لا دوموند تاثرات بلو بري ولكن اون اوغمونطاسيون ماشي عندنا ديمينيسيون سي اون اوغمونطاسيون. دونك نمشيو دابا ليتود دو كا ثاني. دونك حاولوا تقراو هاد ليكزامان هذا بوحدكم قراوه مزيان وعاد ديك الساعه غتشوفوا الكوريجي. هنا ما درتش لكم هاد لا بارتي براتيك الثانيه لان ديجا خدمنا ان اكزرسيس ديال لو بري بسيكولوجيك سي لا ميم شوز توجور. حاولوا تخدموها راسكم. دونك هنا في السؤال الاول قال لكم غتشرحوا ليا لي مو سولينيي دونك مارشي برودوي انتربريز بار دو مارشي كونسوماتور بوزيسيونمون ايتترا. دونك هادو كاملين غتلقاهم في لي ديفينيسيون اللي حطيت لكم تقدروا اوسي تلقاهم في لو كور اللي عندكم قبل. Alors, نمشيو للسؤال الثاني. Quels sont les freins qui empêchent les Marocains d'acheter des véhicules électriques؟ هي اللي عندكم هنايا. Le fait أن باقي les Marocains ils hésitent مثلا في l'achat هي عندكم هنا في هاد لا بارتي. Les idées négatives اللي كاينه عند les consommateurs marocains vis-à-vis des voitures électriques. La peur de la technologie. La panique face à un moteur électrique. هنا راه معاودة عندكم. Le coût de voyage etc.
دونك هادو كاملين سي دي فران، الحاجات اللي ما كيخليوناش نشريو. علاش؟ لان عندنا اون كرانت من هاد الشيء اللي قلنا دابا. دونك التكنولوجي، لو فات ان الناس ما مولفينش على لي موتور الكتريك، باقي ما دخلتش لنا الثقافه مزيان ديال لي فواتور هيبريد ولا لي فواتور الكتريك. دونك باقي الناس كيخافوا من هاد لي زاشا بحال هكا. الوغ نمشيو لهنايا دابا سؤال ثالث. Quelle est la nature des critères de segmentation choisis par l'entreprise? L'entreprise, elle a choisi des critères sociodémographiques. Il s'agit d'une nouvelle génération de petites voitures destinées aux jeunes actifs, à petit budget, donc le budget قليل, et vivant dans les grandes villes. Donc sociodémographique, il y a l'âge, le prix ou le pouvoir d'achat, le style de vie, et bien sûr le lieu ou la localisation géographique ديال هاد الناس. Donc هنا c'est des critères sociodémographiques اللي عندهم علاقة بالناس، يعني الفئة ديال الناس زائد البلاصة فين ساكنين. السؤال 4. شنو هو لو تيب دو سيغمون اللي خداتو لونتربريز بالنسبة لسون اوتو 190؟ Donc, on a des jeunes actifs, clients à petit budget, personnes vivant dans les grandes villes, mais aussi des personnes à la recherche du confort et de la sécurité. Donc, surtout, c'est des critères très importants. Donc, fait de la partie هذه ou fait de la partie. Donc, le positionnement de le véhicule, il y a le confort, les hautes performances techniques, durabilité, etc. Alors, نمشيو دابا للسؤال 5. L'entreprise a effectué des études avant de lancer son produit. Quelle est l'utilité d'une étude de marché? Donc, l'étude de marché, bien sûr, كتخلينا نعرفوا les besoins des clients, ناخدو des informations sur les désirs, les attentes, etc. Évaluer la concurrence et en même temps نعرفوا واش هذاك le produit اللي غنحطوه في le marché, est-ce qu'il va réussir ou non. Alors, quelle est la différence entre une étude quantitative et qualitative? On va donner comme les définitions en détail. Donc, les études de marché quantitatives sont des études réalisées par sondage ou par panel au moyen d'un questionnaire, auprès d'un échantillon de population ciblée afin d'analyser leur opinion et leur comportement. Donc, l'étude de marché quantitative, surtout quand on a l'échantillon de la population ou l'ensemble de personnes, qui étudier l'opinion ديالهم ou le comportement ديالهم. Donc, l'objectif est ici de privilégier la taille de l'échantillon de personnes interrogées. Donc, شكون هما دوك الناس اللي كنانتيروجيو اكثر ما كيهمنا شنو هما لي زانفورماسيون اللي غناخذو منهم. بالنسبه لي زيتود دو مارشي كاليتاتيف دونك هنا العكس ديالهم. لوبجيكتيف هو نيتوديو لو كومبورتمون ونفهموا لو كومبورتمون لي موتيفاسيون لي كارactéristiques de vos clients potentiels par rapport à l'achat d'un produit ou d'un service. Avec ce type d'étude, on cherche à obtenir des réponses très précises sur le comportement des clients potentiels grâce à l'emploi de questions type pourquoi. Donc, surtout quand on a des entretiens individuels ou des discussions en groupe. Donc, on met les études quantitatives et qualitatives. D'abord, السؤال الآخر اش من فاز هادي كاينه عندنا هنايا؟ سي لا فاز دو لانسمون. علاش؟ لانك تقول لك ان يلاه لانسات هذوك لي برودوي ديالها اللي هي هذا اكسكوزيما لو برودوي. دونك يلاه لانسات هذاك لو برودوي اوتو 190. الوغ باش كتميز هاد دونك كيما كتبوا لكم هنايا في السؤال باش كتميز هاد لا بارتي في لامباكت ديالها في لا فاز دو سيكل دو في sur la politique de prix et la politique de communication. Alors, هنايا les ventes sont assez faibles, le produit n'est pas encore connu, les actions de communication sont assez coûteuses. Donc باقي ما كنربحوش مزيان puisque يلاه كنلونسيو البرودوي دونك يكونوا علينا des charges de communication. Alors, هنايا سؤال l'avant-dernière question, je pense. Oui, voilà. Identifier le positionnement du nouveau véhicule Auto 190. Alors, le nouveau positionnement, il y a, ما تنساوش ان هنا عندكم 3 types de positionnement. Le positionnement de l'entreprise, le positionnement de la marque et le positionnement du produit. دونك هنايا غتشوفوا واش من واحد فيهم عندكم في التكست. هنا عندكم بوزيشنمون دو برودوي لان كيهضروا عليه كاساس راه هو سي ان نوفو برودوي كي فا كونكيرير لو مارشي، سي ان فييكول اليغون ايتترا وكيهضروا عليه بزاف. دونك ما كيهضروش على لا مارك مي كيهضروا على لو برودوي لوي ميم. الوغ من بعد عندنا في السؤال الاخر
Quelle est la politique de distribution choisie par l'entreprise justifiée? Alors, il est شفتوا هنايا pardon. Il est شفتوا هنايا في الأول ديال التكست راه كيهضروا عليها. L'entreprise Automaroc SA est devenue l'un des acteurs incontournables du marché de l'automobile, et ce grâce au lancement de produits innovants respectueux de l'environnement, etc. En effet, grâce à ces véhicules électriques distribués auprès des concessionnaires Automaroc, l'entreprise a pour objectif de gagner de plus en plus en termes de part de marché. Donc, la réponse, il y a distribution sélective. هنايا علاش درنا ديستريبيسيون سيليكتيف وما درناش اكسكلوزيف؟ لان اوتوماروك كتبيع في لي ماغازان ديالها كما كديستريبيو لي كونسيسيونير ديالها. صافي لي كونسيسيونير صافي دي بيرسون اللي كياخذوا الترخيص من عندها باش يديروا لا ديستريبيسيون. دونك هنايا كتبيعها في لي ماغازان ديالها مي اوسي عند لي كونسيسيونير. Voilà, donc merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.